والله الذي لا إله إلا هو الله أكبر. عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم الله أكبر. هو الله الذي لا إله إلا هو الله أكبر. الملك القدوس الله أكبر. السلام الله أكبر. المؤمن الله أكبر. المهيمن الله أكبر. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن الله أكبر. الله. الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الله أكبر. سبحان الله الله أكبر. سبحان الله عما يشركون الله أكبر. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى الله أكبر. والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض الله يسبح له ما في السماوات والأرض وهو
أكبر. وهو العزيز الحكيم